أقوى مشروب طبيعي يقوي المناعة ويخلصك من السعال، يعالج نزلات البرد والإنفلونزا ويخلصك من احتقان الحلق والبلغم، وب3 مكونات طبيعية فقط. المكون الأول: شريحتين من البرتقال. يحتوي البرتقال على نسبة عالية من فيتامين سي، والذي يساهم في حماية جسمك من الفيروسات والأمراض كنزلات البرد والإنفلونزا. المكون الثاني: شريحتين من الليمون. يساهم الليمون في التخلص من البلغم المصاحب للكحة، كما يساعد في علاج الاحتقان المرتبط بنزلات البرد الحادة. المكون الثالث: النعناع. تحتوي أوراق النعناع على العديد من المواد المغذية، والتي تساعد على تقوية وتحسين الجهاز المناعي، مما يقي من العديد من الالتهابات والأمراض. يضاف إليه الماء الساخن ويترك لنصف ساعة لتتجانس المكونات. وأخيرا يضاف إليه ملعقة من العسل الطبيعي. ينصح بشرب كوب دافئ من هذا المزيج صباحا على الريق